اكسركم اكسر. انا علي تغافلون تقضون بيا كلها من كاولة قرقص. ها ابويا شكل الوادم، شكل الوادم، ولك سوت وجهي اجوا اكسركم اكسر. اخ ابويا. اخ ابويا تقول اخ اخ يقول لي. التوبة ابويا، التوبة عليك. هسه تقول التوبة، هسه يقول التوبة. ولك كانت ارواحكم مرافقين الدنبكسية. كلها من علي الا يغني. بساعة مرت مني ابويا، لا تصدق بي ودادك، لا تصدق بي. بساعة مرة مني، لا يا نذل. لا اولطم اللي طمك. ولك تغني. ابويا. غني هسه. ابويا. اريد اسمع صوت. ورمت. اريد اطرب على صوتك. ورمت. غني ولك، غني. اغني. اقول ابوي ما يقبل، يقول لي وانا شاب كيف ابوك. بتشب، لا ما شب، لا ما شب، لا شب. ها. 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 قال ها، قول ها. شذاب شذاب شذاب، وروح ابوك هذا اكبر لتاح. انا مو لتاح، انا حكي الصدق حتى لو على قصر رقبتي. على قصر رقبتك؟ اي على قصر. تعال يم هنا، اريد اقص رقبتك قص وحس يا كتلة كتلة كتلة. ولك انت غني. اي غني. احنا يمين كنا وسنين وقعدنا طابك. يا ابويا مطرب صاير. اخ يا ابويا، اخ يا ابويا، احنا يمين كنا وكنا جينا وقعدنا بابك. يتمرقص ابن الويمية. يا هجانة وهي تشلب عليهم من الصبح. هاي ايش مالك؟ ما تدري ايش مالك؟ ما تميز بين الصديق والعدو؟ يا خايبة انا وردة ما تعرفني؟ هلا فيك يما وردة، هلا هلا. هذا كلب عليوي نار كبره، لا تمض بيه لحمه لا مداراه، يهمش بالرايح وبالجاي. يا شوف اقول لك زين، لو انك مو كلب عليوي كان عرفت شو اسوي بيك. كلب العزيز. كلب العزيز يهون لو خرمش وعض من صاحب الدلال طاح وتمرد. انا امك يا عليوي، هاي وردة. لا يا عمه ما مش شي، ما مش شي. شاش مرة ظل الدلال منكون ما مش شي. يا عمه، يا عمه هذا عليوي ما عنده غير قال الزرع وحكى الحلال، هو ما عنده غير بس الفلاحة ماخذه كل وقته. اي والله يما صدق، اما تعاني عليه من وعلي اليوم نزل من الولاية شاف دنيا ما عنده غير الزرع والحلال. هيا عونك بدنياك بفراشك تبات وعندك عقل لليل وتعد ساعات. هي مولوي جاهد قالوها، جاهد قالوها تبدي علي الهوايش والصخوب نام نوم الدجاج وانا عيوني مساهرة وقلبي مالوم. يا عليوي لا تظل عيني تنام واطبق جفنها مثل تنقط الماي لو حيد بنها. اوف منك يا عليوي، اوف منك يا ابو الدقايق، اوف. اما تعاني عليك يا وردة، هاج قلبك مالوم. اخ اخ كله من عذيب ما ينطيها معاند، تقول عليوي عدو. ها يا عمي اشوف ايش تحكين ويا روحك. شا هو بس انا تحكي ويا روحها. شوفي يا وردة، عليوي رايدك وما امك فغير طمع ابوك وسوالف كشخيل. من كشخلة دهركم انا لا اريده ولا اريد شوفته. مغشمر ابوكم يفتح له دكان بالولاية، وابوي تعرفينه بعد. اخوي وعارفه طمع اللي عنده ما مشيوه. بس يا بنيتي خلي عينك بعين الله، وهي قسمه لا بيد ابوك ولا بيد كشخيل. يا صديق. خير. نسيت اقول لك. خير يا عمه. وين عليوي؟ بالزرع. ليش؟ ابوي طايح بخوتي دقاق. يا اقول لك شخيل، انت ما تقول ايش عندك ويا عليوي؟ الزلمة ما عنده مشاكل وما غاثنا بشيء، هسه انت يوميا طاس عليه ما تقول لي عندك وياه. كأنك ما تعرف يا الغيوي. عمي شعرف، ما تقول لي شعرف، انت من تحط زلمة براسك الا تنهي كلش. الا عليوي منين ما اجي ما لي عليه لازمه، من حيث شنو المدهور محسب الكل شيء. عشان من كونك تعرفه هيك ما تكف عنه. لك الغيوي ها. افشخك شو كأنك تدافع له ها، ولا كأن انا نسيبك. هسه هاي جابها على هاي. لا تجي ونص، تجي ونص، انا اخو مرتك ومشغلك وياي، ولا انت تحلم ترافج صركال الشيخ عجاج. ايه هم ردينا. ايه خافنك ناسي، انا ذكرك، انا ابو الكلمة، والكلمة اللي اقولها تقولها وراي، واذا عطست بالديوان اريدك تنط من بين الزلم وتقول لي رحمكم الله. عرفت؟ عرفت. من كونك عرفت يلا مشينا. امشي يلا. عليوي أوه. طب الدير انا مكروه اسمه، طب الدير انا مكروه اسمه. شلون ولك؟ عم اشوف اقول لك منها لا تشلع قلبي، السالفة الجاي عليها ترى ما تصير، مو شو تقول؟ عليوي لسانك طولان ويراد له حش من العرج. هو انا لسان الطولان يا كشخيل، عم على كيفك، انت ما عندك سالفة غير عليوي وقع عليوي، استحى على وشك يا كشخيل. ولك انت تستحي على روحك، انت شنو حاط راسك ويا راس الشيوخ؟ انت شنو؟ ها انا لا عم، انا رجال فقير لا باشا ولا شيخ، انا رجال عندي قاع وتعرف معزة القاع عندي وعند ابوي وعند اجدادي. اقول له اخوي عليوي انت ليش ما تتشفى الشر؟ والله اسكت انت، لا اسكت اسكت اسكت، انت كل شيء ما تفتهم واغم. اها انا اغم. ايه شفت؟ من اقول لك هذا عليوي ما يجي الا بالإشراز، والإشراز يخليه يمشي عدل. الا شو اسوي لك انت؟ شوف ولاك عليوي، الك 7 ايام تبيع القاع للشيخ تبيعها وراود روحك، ما تبيعها عينك على روحك. أما الله اكبر، قاع ابويا تعرفون شنو قاعي؟ قاع وتعرفون معزتها عندي وعند ابوي وعند اجدادي، وعمر الشيخ عشاش ما طالبني بيها عبن ابن عمي. لا تغلط ولك، لا تغلط. انت وين وتارثة الشيوخ وين؟ عم وين حاطين روسكم انتم والشيوخ؟ عم على كيفك، على كيفك يا كشخين، نسيت انا ابن عمي يصير الشيخ عشاش؟ ابن عمك ابن خالك انا ما اعرف. زين شنو رايك هو شيخ كل اسبوع ينشدنا على القاع وانا اللي معطل سالفتها؟ اقول ان خلنا ناخذ عليه وبالهداوه بلكي يردها عقل الراس شوي، بس الظاهر انت ما يفيد وياك. انا علي من متعب روحي، الا خلي الشيخ يودع عليك وياخذها منك ولا تحصل لا فلس ولا تسعاوي. عليوي عليوي، ها وردة خير ان شاء الله. ما في شيء. الحق ابوي مات يا ستار، الحق بدير وهليل، ابوي قاضيهم قضيان. انا اخوك كتلة وخوار الجهال. يلا مشينا، يلا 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 ورده، يلا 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 مشي. كشخيل كشخيل كشخيل، شنو؟ شنو وين سرحت؟ خايب يا سرحت، موش مرة تقتل، أنا تبربدت. يا ستار على اليمن وردة ايش مالها؟ آخذها آخذها هي وقاع عليوي.